دين الحائرين فكنت له منجدي. سمت ونقاء قلب وصفو وداد غير محدد. فيض أنوار وشعاع سعادة صداه دوما يتردد. من أفواه اللطائف إقراء للعيوب مجردي. القرب الإله ونجد الخلائق بيتا مشيدي. ذكر اسم الجليل تبتلا وتجردا للهوى يتصددي. الله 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 ذكرا من باطنك دوما يتجدد. نورك المنشور فيض محبة وتودد في صدور أولياء لله سعيهم مسدد. تمتاز في الدنيا باتباع الرسول محمد. نكت وعلم دقائق في حبه تتعدد. كم سنة أحييتها فكنت لها الممهد. وكم بدعة خفيت علينها فكنت لها مهند. وكم من إرهاصة تدل على أنك المجدد. تراقبك القلوب فتزداد أنسا بالإله وتهتدي. إمام المشرب النقشبندي سلوكا وتعهد. تبايعون فتستفيض القلوب بخالص المورد. نورا وتربية وعبيرا يفوح بعرف غرد. وترتقي معالي المقامات تميزا وتجرد. بينت مناقبكم ولا شيء بنبع فيوضكم يورد. سوى الفناء بربنا بدايته بكم ثانيه النبي محمد. لكن القرب منها يثلج الصدر بوده ويبرد. جزى الله عبد الرحمن أول من عليكم ورد. أفنى سليمان حبكم الخالد السرمد. فتكلف وصفكم بمحبرة التآخي والتودد. فيا سيدي رضاكم هو قصدي ومسعاي الأوحد. ونيلا لأنواع